أنا فرح الحميضي، مرأة، أم وزوجة. ابتديت في سنة 2004 كإنتربرنور، اشتغلت بروحي. من 2004 لغاية اليوم الحمد لله قدرت أمد وأمتد بالقطاع هذا أني أقدم أكثر من خدمة وأكثر من سلعة، كلها تحت مظلة التصميم الداخلي. اشتغلت بتقديم السلع، صممت سلع، برودكتس، فرح هوم. عندي قسم تصميم داخلي وقسم مقاولات. مرزام جزء لا يتجزأ صار من رحلتي في هذا العالم، اللي هو معرض متخصص بالتصميم الداخلي قدمناه في 2019 و2020. بالمختصر هذه مسيرتي 16-18 سنة اللي فاتت، وأطمح لأشياء وايد أقدمها للتصميم الداخلي وللناس اللي تعشق التصميم الداخلي. أول سؤال what is the perfect way to start؟ إيش رأيك بالمرأة الكويتية العاملة؟ عندها وايد potential أكثر. ليش؟ يعني إذا تشوفين عدد الحريم اللي قاعدين يشتغلون، وأنا قاعد أتكلم عن اللي قاعد تشتغل بروحها. عندك العاملة بموظفة، وعندك العاملة اللي تبي تسوي شيء قاعد تشتغل بروحها. لما تشوفين عدد الريايل versus الحريم، أحس الحريم عندهم potential وايد أكبر، وايد أكبر. وحتى المرأة العاملة إذا كانت بوظيفة، إنه يقولون والله إحنا مو مثل الريايل، إحنا ما يعطونا الفرص مثل الريايل. لا، I think أنت تقدرين تسوين الفرصة مالتك، أنت تقدرين to prove yourself وتاخذين المناصب اللي تبينها. فببساطة أعتقد إحنا نقدر نوصل وايد أعلى من وين إحنا الحين. شنو تعتقدين من أهم الصفات اللي تخلي المرأة تقول هالشيء؟ ماكو ثقة بنفسها، مترددة، خايفة. She's in her comfort zone. ما تشوفين إنه يمكن لا في الopportunities ما تكون بالسهالة، أو مثلاً تفكير النمطي إنه مثلاً إذا كانت ما عندك وقت ما راح تقدرين، وايد راح تعيش بريشر. صح، أنت قلتي العاملة غير لما واحدة تكون مثلاً قاعدة بالبيت وقاعدة قررت إنها تكون stay at home mom. أوكي، بس العاملة إذا أنت عندك 8 ساعات هذه إنك تشتغلين فيها، وعندك 5 أيام بالأسبوع تشتغلين فيها، بيتك وقته موجود، عيالك وقته موجود، أنت قاعد تشتغلين، بس ليش راضية إنه خلاص مرتاحة؟ يعني أنا أشوف اللي حوالي إنه خلاص مرتاحة، قاعدة أشتغل، قاعدة أخذ معاشي، ليش أزيد على روحي هم؟ ليش أزيد على روحي شغل؟ ما أقول لك النساء ما وصلوا وسووا، أنا قاعد أقول لك البرسنتايل. بس إذا قاعد تشتغل هال8 ساعات تاخذ معاشها وترجع، السكجول وايد واضح، هذه ما قاعد تطلع برا هالكومفورت زون لأنها مرتاحة باللي قاعد تسوي. لكن اللي عندها طموح وتبي إنها توصل مراحل أعلى من اللي هي فيه اليوم، هي مضطرة إنه غير هال8 ساعات. وخلينا نكون واقعيين، الأماكن اللي فيها ممكن تكونين طموحة وتقدرين توصلين فيها هي الخاص أكثر من خلينا نقول الحكومة. صح. أو حتى لو كان بالحكومة يطلب منك أن تحطين ساعات عمل أكثر من اللي مطلوبة منك. فأنت هني دخلتي في شلون أنا عادل أو أوازن بين الأسرة والعمل. ما أعطي شغلي أكثر من 8 ساعات باليوم، ما أعطي. هي الإفشنسي، أنت لما تروحين قاعد تشتغلين هال8 ساعات إيش كثر قاعد تعطين من نفسك حق الشغل في هذا الوقت. ممكن you be very efficient ب6 ساعات وتسوين المفروض تسوينه ب10 ساعات. فإذا الواحد عرف شلون يوزن وقته وعرف شلون يستخدم وقته صح، القدرة إنك توازنين تصير. أنا مثال. بنفس الوقت فرح ممكن أي حد يسمع يقول لا بس فرح أنت عندك الريسورسز، أنت ما بديتي من الصفر، أنت كان عندك كل شيء موجود، أنت عندك أسرة ممكن مادياً وحتى بالريسورسز تعطيك كل شيء. شوفي، وهذا وايد قالت لي إنه غير أنت ابتديتي مو من الصفر، بس هو فعلياً أنا ابتديت من الصفر. لأن شنو يعني صفر؟ يعني بروحك وبطريقتك تجيبين مشروع واحد ومشروع ثاني ومشروع ثالث. عقب ما جمعت لي راس مال، ما أخذت راس مال من أبوي، أنا اشتغلت شوي شوي. وايد ناس عندهم الراس مال بس ما كملوا عقب سنة وسنتين. فهي مو مبدأ أنا
عندي الريسورسز ولا ما عندي ريسورسز. ممكن ناس عندها الريسورسز وقدرت تكمل 50 سنة قدام، وناس ما عندها ريسورسز وقدرت تبني نفسها، وناس عندها ريسورسز وما قدرت تكمل سنة لأنها ما عرفت شلون تستغل هالريسورسز. فهي مو شنو أنا عندي بالبداية، أنا شلون قدرت أكمل وإذا كان عندي شيء بالبداية ولا ما عندي شيء بالبداية. محظوظة أنا ابتديت كنت مو متزوجة ولا عندي عيال، فكان فعلاً الوقت كله بيدي. يمكن هذا شيء ممكن إحنا نقوله إنه I had all the time. كنت أشتغل وايد، كنت ما أرجع البيت، كان الانرجي مالي كله صابته بالشغل. بس أوكي، وبنيت تيم، هذا التيم يمكن اليوم يشيل عني شوي، بس قادرة إني أنا أدير هذا التيم بأقل من 8 ساعات باليوم، وأروح البيت ووقت عيالي موجود وأسرتي وزوجي موجود ووقتي أنا موجود. لكن الحياة فيها أكثر من شيء، فيها الجزء العملي، الجزء الأسري، وعندك العلاقات الاجتماعية الضيقة، وعندك العلاقات الاجتماعية الواسعة. استحالة الواحد يقدر يوصل بينهم كلهم، لازم تضحين بشيء. في من يقول أنا بضحي بشغلي لأن أبي عيالي وأسرتي وأبي دائرة اجتماعية ضيقة ودائرة اجتماعية واسعة، وفي من يقول لا، أنا بضحي في الدائرة الاجتماعية الواسعة عشان يصير عندي وقت حق 3-4 أشياء الباجين. هذا اللي أنا اخترته. فنضطر نضحي شوي على حسب كل واحد أولوياته. واليوم أنت توسعتي وايد أكثر في your businesses ودخلتي حتى في مجال التعليم. هل الخبرة أهم ولا شهادة أهم بالنسبة لك؟ أول ما ابتديت، عشان نكون صريحة، أول ما ابتديت كنت دائما أقول الشهادة مهمة، الشهادة مهمة، الشهادة مهمة. لما دخلت في عالم التعليم وبلشت أقابل مصممين وأتعرف على شغلهم، وكنت أبي أسوي سبورت حق الاندستري هذا والمصممين اللي بالمنطقة، اكتشفت أن الخبرة بأهمية الشهادة. وإذا كانت الخبرة مصبوبة من الأماكن الصح، ممكن لحد ما إذا عندك سبورت تيم عندهم التكنيكال نو هاوز والشهادات، فالخبرة ممكن تكون كفاية. بس مو خبرة بسيطة، تحتاجين خبرة وايد طويلة، وعندك السبورت من فريق يعطيك الدعم اللي تعطيك إياه الشهادة. ليش ركزتي على أن مثلاً دورات is something you wanted to invest in؟ شوفي، دورات أقدمها حق النساء أو الأشخاص اللي يبون يصممون مساحاتهم بروحهم، ولكن هذا ما يشيل أهمية المصمم الداخلي. لأن أنا كديزاينر لما أتعامل مع عميل مثقف، عميل فاهم الاندستري مالي، فاهم البروسيس اللي أنا أشتغل فيه، يصير عميل سهل ويصير مشروع ناجح. فبالدورات اللي أنا أقدمها بالتصميم الداخلي تخلي العميلة قادرة أن تسوي البيئة مالتها الخاصة من غير ما تستعين بمصمم، ولكن ما تصمم حق ناس، ما تصير انتيريور ديزاينر، ما تروح تسوي مطاعم، ما راح تسوي مشاريع. لا، هي بس يصير عندها السكيلز والذوق انها تقدر ترتب شيء حق روحها، للي يقدر ماديا واللي ما يقدر ماديا. واللي يقدر ماديا لما يتعامل مع ديزاينر او معماري يصير عميل يعرف الترمينولوجيز اللي قاعد تنحط على الطاوله لما نشتغل حق مشروع. فبالنهايه يكون مكسب بكل الحالات، سواء تشتغل بروحها او مع ديزاينر. إنزين، وبعدين أنت هم ينفستد في شركة دورات. صح. وتبين يعني هذه دخلنا في مجال أوسع من ناحية الدورات. صح، لأن أؤمن، عندي إيمان أن الديجيت أول شيء العالم التقني هذا مستقبل، والتعليم خاصة مع كورونا، الأشياء اللي كنا متخيلين راح تاخذ 10 سنين قاعد تبتدي وتتبلور بسرعة. فالناس راح تتغير نهجها بالتعليم سلولي، راح نكتشف إنه راح نتعلم بطرق مختلفة، ما راح ناخذ دراستنا نفس ما إحنا بصفوف دائما وقاعدين. لما نيجي نتخرج المهنة اللي نتعلمها بالجامعة، خلينا نتكلم نقول مثلا فاينانس، عقب ما تتخرجين عقب 4 سنين العالم فاينانس كله تغير. فصار العلم سريع، التكنولوجيا قاعد تسرع وايد أشياء، فتضطرين عقب ما تتخرجين تنمين نفسك في مهارات ثانية. أكيد education digital education راح ياخذ دور وايد كبير في عالمنا. خلاص العالم صار واحد. أتخيل أنا بالمستقبل إن أنا ما أخذ شهادتي من جامعة واحدة، أنا أختار كورسات معينة من أماكن مختلفة وهي تسوي لي شهادة، وبعدين دائما قاعد أطور نفسي، وهذا ديجيتال راح يصير كله. فأنت شو اللي تقدمينه اللي تشجعين المرأة إنها تطور من نفسها وإنها تكون أفضل؟ إذا نتكلم عن تصميم، إنه سويه بروحك،
بالعكس. وأنا لاحظت بالفترة الأخيرة تيني صاحبة البيت تقولي وايد أنا مستانسة إني قادرة أتفاهم مع المقاول، قاعدة أتفاهم مع النجار. هي فعلاً لها دور كبير بتأسيس البيت. بالبداية كنت دائماً أسمع كنت أسوي الدورات لايف، أسمع تقولي أنا ريلي ما يخليني أتدخل إلا لما يكون وقت التشطيب، ولا تصير خير لما يطلع البيت تعالي شوفي. الحين قمت أسمع شيء ثاني، إنه لا، هي اللي قامت تتأكد إن هالنقاط موجودة، هالتفاصيل موجودة. She's involved from day one بالتصميم. زين. وإمبلويز عندك؟ majority women، وهذا الشيء أنا وايد سعيدة فيه. تحبين تتعاملين معهم أكثر؟ جتني فترة من المراحل قلت خلاص ما أقدر أشتغل مع نساء. بعدين أنا تغيرت، أنا بلشت أستوعب. حزت أنا ما كنت متزوجة ولا كان عندي عيال، فما كنت أقدر أتفهم الظروف اللي تمر فيها المرأة بالشغل. بس لما تزوجت وصار عندي عيال قمت أستوعب الفلكسبيليتي اللي مفروض إحنا نكون مع النساء، إن عادي اشتغلي من البيت، خلصي ساعة تروح ساعة ترجع. الحين تقريباً 70% من تيم مالي نساء. تحسين في فرق من ذاك الوقت لما قلتي لا ما بيشتغل معاهم بعدين إلى اليوم؟ أنا تغيرت وجهة، بس الشغل نفسه ما تغير. ما تغير، لا ما تغير. بس أنا قمت أشوفها من منظور ثاني. بس ما أشوفك موجودة من ناحية المنتورينج. موجودة مع وومن فورم، سامعة فيه مع بسمة القصار. Yes. I am part of that. أي فرصة تيني I try as much as possible إن أكون جزء منه. I offer consultations حق designers وايد منهم women that want ويبون يكونون جزء من الاندستري هذه، ويبون يثبتون نفسهم ويبون يشتغلون بروحهم. فإذا كل ما تيني فرصة إن أساعد أحد قاعد أحاول طبعاً إني أخذها. other interior designers بالريجن، شنو علاقتك معهم؟ وايد علاقة جيدة، خاصة في برنامج تصاميم اللي قدمت 3 مواسم، وكان وايد مهم عندي بالموسم الثاني والموسم الثالث إن I highlight designers موجودين بالاندستري هذه سواء بالكويت أو بالخليج، وجزء منهم كبير كان نساء. وأنت اليوم فرح if you need a mentor who do you turn to؟ شوفي، مو لأنها أمي، يعني أنسي إنها she's my mom، بس كشخصية، لأن أمي هي أول رئيسة تحرير مرأة بالوطن العربي أعتقد أو بالعالم كونها كانت. فقدرت أنها تثبت نفسها في عالم يعتبر رجولي، يعني عالم الميديا أول وايد صعب، أصعب من الحين. فإنها تقدر تثبت نفسها وتاخذ هذا المنصب اللي ما أخذته أي مرأة قبلها. فأكيد في أشياء وايد ممكن أتعلمها منها وقاعدة أتعلم منها. يعني أي وقت أحس إن قاعدة أواجه صعوبات سواء بالعمل وفي أي مكان ثاني، ما أحس إن هي تكون بس الأم اللي قاعد تعطف على بنتها، لا، تعطيني التروث يعني على بياض، هذا لازم تسوينه، هاي اللي لازم تصيرين. وايد تعلمنا منها طريقة حياة، شلون واحد يعيش، شلون واحد يتأقلم. أمي وايد إنسانة إيجابية. شنو ينقط بطريقها، تطالع الجانب الإيجابي وتعرف شلون تطلع الجانب الإيجابي، وأي مكان تقعد فيه تحوله إلى شيء هابي. لا نتعلم منها وايد. الحين أنت you're expanding into مثل ما قلتي في نوع من المرونة في عملك. دخلتي الحين مثل ما قلتي بالكوفيد، استوعبتي إن الأونلاين والeducation is happening. Moving on into the future، وين ممكن أشوف فرح؟ I don't know، يعني كل يوم عندي أفكار، كل يوم عندي أشياء. يعني ابتديت كديزاين عادي وكونستراكشن، وبعدين دخلت في برودكشن الإنتاج، وقاعدين نصدر وقاعدين نبيع بالدول العربية كلها. بعدين قدمت دورات أوفلاين، بعدين صارت أونلاين مرزام. كانت الفكرة إن ليش ما نسوي مكان يجمع كل المتخصصين في التصميم الداخلي، سواء كانوا مصممين، استشاريين، مقاولين، موردين، اي كوميرس بلاتفورمز، اي شيء متخصص في التصميم الداخلي نحطه بمكان واحد عشان يساعد المستهلك انه يلاقي كل شيء بيوم او يومين ويعرف شنو موجود بالسوق. فابي اظل
في هذا بهالاندستري وأتوسع فيه وأعطي سبورت. في عندي أفكار وايد اللي تعطي سبورت حق الديزاينرز وإنكوبيت ذم، نساعدهم إنهم يبتدون. في أفكار قاعدين نشتغل عليها. عندي publications دليل فرح، عندي قصة لولو صمم غرفتها، هذه تعطي empowerment حق اليهال البنات والصبيان اللي ودهم يصيرون ديزاينرز. فالقصة عن بنت تطلع من غرفتها مع أختها وتصير غرفتها بروحها، وشون أمها وأبوها they support her إنها she designs her own room. فمنها يعرفون النو هاوز الكلمات الخفيفة ويستانسون عليها ويكملون يقررون نبي نصير ديزاينرز أو نوت. فأكيد أحس إنه شوي شوي راح يصير أكثر educational بطرق مختلفة الاندستري هذا وسبورت مثل مرزام. الحين شنو من أهم السكيلز اللي حسيت إنها لازم تكون موجودة عندك مع الوقت اكتسبتيها أو كانت موجودة فيك اللي لازم if you want to إنك توصلين هالمرحلة لازم تكون عندك؟ أول شيء لازم يكون عندك القدرة إنك you don't micromanage. don't micromanage. لازم you delegate. لازم أنا أقدر I delegate وأقدر ألاقي التيم الصح وأعرف شلون أختار التيم الصح وأعرف شلون أميز الشخصيات المختلفة. لأن هذا تو الأسبوع اللي فات أسولف مع التيم، الفريق قوي بس إذا أنا ما عرفت أتعامل مع X بطريقة مختلفة عن Y بطريقة مختلفة عن Z ما راح أعرف أديرهم. فلازم أعرف شلون أديرهم، شلون أشد، شلون أرخي وشلون I delegate. ولما I delegate I trust. ما يصير I delegate وأوقف فوق راسهم، لا ما راح يشتغلون ولا أنا راح أقدر أسوي دوري اللي المفروض أسويه. فمانجمنت محتاجة هذه السكيل اللي أخذت لي تقريباً 13 سنة، إني أقدر ما أتدخل كل صغيرة وكبيرة، وإني أقول أوكي هالشخص أنت سوي الشيء وخلاص، إذا احتجتني أنا موجودة. وأعرف وأقبل إن فريقي أشطر مني في أجزاء وايد. ما أقدر أنا أحسب إن أنا لازم أكون فاهمة كل شيء. at one point بشغلي كنت عبالي إن لازم أكون فاهمة كل شيء، لازم أكون شاطرة ولازم أكون أشطر من كل الفريق، لأن شلون أنا أديرهم وما أعرف شغلهم. بس بعدين اكتشفت لا، إذا أنا أعرف كل شيء ما أحتاجهم. لا، أنا عندي ويكنس بهذا البارت، أجيب واحد أحسن مني يكملني وأثق فيه وأديليجيت وأخلي أحاول إني أساعدهم. بس اكتشفت إن هذه الطريقة الصح، وفي مرزام أثبتت لي إن هذه الطريقة الصح، لأن لا يمكن أقدر أخلص كل شيء بروحي. Failure is a very important part of success. صح. وإحنا كلنا نتكلم عن شلون وصلنا، بس شنو الفيليرز اللي وصلتك إلى اللي أنت فيه اليوم؟ نقاط اللي for you ما تنسينها، ودائماً لما تكونين خلينا نقول ما عندك الموتيفيشن تذكرين إن هاليوم اللي صار فيه هو كان نقطة تحول بالنسبة لي. في 2007 لما صار الفاينانشال كرايسيس، كنت بالبداية عندي مشاريع وايد وكنا قاعد نشتغل، وكل ما زادت مشاريع كنت أجيب موظفين وكنا وايد. وفي يوم وليلة كل المشاريع نوعاً ما وقفت، لأنها الشغل السيرفيس اللي قاعدة أقدمه luxury service يعتبر، ما عادت أولوية في 2007 و 2008. زين أنا شو أسوي بالتيم؟ شو أسوي بهذا كله؟ فاعتبرت إن هذا failure، لأن أنا ما كان عندي أي مصدر دخل تاني. no income. كان الانكم مالي حق ديزاين وكونستراكشن، وكان عندي شركة متخصصة تسوي السكيل مودلز، المجسمات والانيميشنز كسبورت حق شركات انفستمنت. يعني إذا شركة عقارية أو شركة استثمارية تبي تبيع بيوت، كان يونا نسوي المودلز ونسوي الانيميشن فيديوز، وعلى أساسه كانوا يبيعون البيوت، يبيعون الشقق، يبيعون الأراضي وتبر. فهذا كله وقف. فاضطريت هذه الشركة أول شركة سكرتها، إنه خلاص ما لها أي داعي، اضطريت أمشي موظفين وأسكرها. هذا كانت فيلير. الكونستراكشن والديزاين وان انكم، ما كان عندي مصادر دخل ثانية، ما أدري شلون راح أدفع معاشات الموظفين. فهذا ما أنساه، لأنه خلتني وين أنا اليوم، إن عندي أكثر من شغل قاعدة أشتغله، عندي أكثر من مصدر دخل. وين شفت إنه نجح؟ في كورونا لما سكرنا وكل واحد قاعد ببيته لمدة شهر أو 6 أسابيع. تخيلي إذا أنا بس أشتغل ديزاين صعب. فكنت دائما كان عندي ديزاين، عندي دورات أونلاين، عندي دليل، عندي فرح هوم وبيسز باي فرح، والشغل البرودكتس اللي أبيعها وأونلاين وإي كوميرس وماي أثاث. كنت على حسب السيتويشن اللي أنا فيه أركز التسويق. كنا فول لوك داون، كنا هيفي ماركتينج على الدورات. فهذا الفيلير ما أنساه، لأنه صحاني، علمني إنه لازم يكون عندنا أكثر من إنكم.
have we reached a point اليوم where we're doing too much بس يمكن مو هو الشيء اللي إحنا نبي نسويه as women لأن نحط علينا هالبريشر؟ يس أعتقد وايد مرات أنا أشوف هالشيء فيني أنا مرات أقول ليش قاعد أسوي كل هذا؟ ليش ما أركز؟ لقيت نفسي طيبة مرات أروح المكتب just for the sake of being in the office بس إذا ما عندي شيء تسويه ليش قاعد المكتب؟ لا ما أقدر أطلع أنا لازم أروح المكتب لازم أكون قاعدة. بلشت أدرب نفسي إنه ما فيها شيء إن أشتغل من البيت، ما فيها شيء أشتغل من التليفون، أخلص شغلي بالتليفون. إذا أنا مو مضطرة ومو إني أكون موجودة في المكان هذا ما أكون فيه، لأن عندنا هذا البريشر لازم تكون بالمكتب، لازم الناس تشوفك بالمكتب. أنت إذا ما كنتي بالمكتب ما قاعد تنجزين. هذا لازم يتغير. والسوشيال ميديا يلعب دور وايد مهم إنه يحبط الإنسان. يعني شفتي كثر أنا قاعد أسوي sometimes أقوم من النوم أول شيء أفتح السوشيال ميديا ألاقي هذه سوت كذي هذه سوت شيء أنا ليش ما قاعد أسوي شيء؟ تخيلي اللي أروح حق ربي أقول لهم أحس إني ما قاعد أسوي شيء. يقول إذا أنت تحسين ما قاعد تسوين شيء منو قاعد يسوي؟ قاعد أقول فعلاً deep down قاعد أحس إني أنا ما قاعد أسوي شيء. للحين أنا في مرحلة إني أدور شنو الشيء اللي يعطيني satisfaction، ويمكن عشان كذي قاعدة أسوي وايد أشياء صح. قاعدة أنجز وفخورة في إنجازي، لكن ما وقاعدة أوازن صح، لكن وايد أيام أحس إني ما قاعد أسوي شيء. أحس إن عرفتي السعادة هذه وايد صعب إنك تلاقينها. إيه أعتقد لأن أنا أحسها ووايد بنات ثانيين حوالي أحس فيهم هالشيء، وما مرة سمعتها من ريال إنه حاس إني لازم أسوي أكثر. أنت اليوم مع كل هذا it's not getting better it's getting worse. اليوم شنو تحاولين كثر ما تقدرين لما تقعدين مع فوز تسوين تسولفين معاها شنو تبين تعززين فيها؟ شوفي فوز يعني مرات أحس إنه معنا صغيرة عمرها 7 سنين 7 سنين تبي تسوي كل شيء. أبي هورس باك، أبي أصير تشامبيون بهورس باك رايدينج، أبي أصير تشامبيون بجيمناستكس، أبي أصير تشامبيون بسويمينج، أبي أصير تشامبيون كاراتيه. قلت لها ماما حبيبتي أنت بس انجويت تمتعي. يعني ذاك اليوم داق علي تبكي تقول لي المدرسة قالت إن أنا سويت شيء غلط. قلت لها خلاص أنا أي البيت وأشوفه. وايد تنرفزت، شقت الورقة من الدفتر شلون غلط وما أعرف أحله. شفت نفسي فيها مسكتها وقلت لها ماما حبيبتي عادي نغلط. على طول قلت لها تدرين إن أنا ألفت قصة إن أنا صار شي أمس وصار عندي مشكلة مع كلاينت وماي ديزاينرز وي اوردرد شيء غلط and we spent so much money. الحين هذه ورقة عادية تمسحينها، فأنا غلط. وقعدت 3 أيام أدور أي فرصة أسولف لها عن غلطة غلطها وشون عادي. فقلت لها مو مهم أنت are you trying your best I will fail she will give me an F. قلت لها I don't care ما يهمني تاخذين F تاخذين D تاخذين C، المهم أشوفش حاولتي قد ما سويتي خلاص عادي. لأن أنا عقب ما كبرت استوعبت إنه مو لازم أكون بيرفكت. أهلنا سووا اللي عبالهم الصح، عرفتي؟ اليوم إحنا الحمد لله وإن شاء الله عيالنا راح يكونون more aware very early بمراحل وايد مبكرة راح يكونون aware. إحنا صرنا aware بالعشرينات وأواخر العشرينات، أهلنا صاروا aware بالأربعينات والخمسينات بهذه الفكرة. فلا الحمد لله عندي أمل إن عيالنا ما راح يكونون مثلنا بهذا. طريقة التربية قاعدة تتغير. أول ما يصير تروحين حق طبيب نفسي، شلون تروحين طبيب نفسي؟ أهلنا بلشوا يشوفون طبيبة نفسية وهم يدان يمكن. إحنا شفناهم وإحنا بالعشرينات وال25 و30. عيالنا أعتقد بالمدارس راح يبدي هذه الثقافة موجودة، إن to be self aware وتكونون connected مع نفسكم وتسوون اللي يسعدكم في مراحل وايد أبكر منه. شكراً فرح لوجودك معنا، أنا جداً استمتعت بالمقابلة وتعلمت منك وايد. مشكورة طيبة وثانك يو وايد على اللي قاعد تسوينه. أنا قاعد أتابعك وأشوف منو قاعد تقابلين واختياراتك والمواضيع اللي قاعد تنطرح. بالعكس إحنا وايد فخورين فيك
وبختنا مثل الحميضي. لا، موفقة إن شاء الله حبيبتي. ثانك يو.